السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كتعاني من الكحة المزمنة أو السعال الحاد، عندك ضيق في التنفس، عيتي ما تشربي في الأدوية، حتى شي دواء ما وافقك، كتعاني من نزلات البرد الحادة، كتعاني من الزكام. غنشارك معاك العلاج السحري للسعال الحاد أو الكحة المزمنة أو للزكام او ضيق التنفس. اللي كتعاني من كل هاد المشاكل، عندي ليك اليوم هاد الوصفة اللي غتهنيك من هاد المرض. بغيتو الناس اللي كتعاني من هاد المشكل، كنتمنى ديروا لايك الفيديو، تبارطاجيوه مع الناس باش يوصل لهم هاد الفيديو هذا، او تشاركوه معهم بالنسبه للناس اللي كتعرفوهم عندهم هاد المشكل هذا. ما عليك غير تضغط على زر لايك باش يوصل للناس وبالبارطاج. فهاد الوصفه ديال اليوم غادي نستعملوا فيها القشور ديال الباربه، اللي غادي يهنيونا من الكحة المزمنة أو لا السعال الحاد. فهاد الوصفة اليوم غادي ترحموني عليها وغادي تشكروا لي عليها بزاف، يعني غادي تهنيكم من هاد المشكل هذا اللي كيكون يعني في وقيته البرد، الناس كيعانيو منه بزاف. فغادي نشدو القشور ديال الباربه من بعد ما غسلناها مزيان، يعني القشور ديالها راكم عارفين كيكون فيهم يعني الوسخ بزاف، فكنغسلوها مزيان وكنقيوها مزيان عاد باش كناخدو القشور ديالها باش كنطبخو هاد الوصفه هذه يعني في الماء، وغادي نشربو الماء ديالها. فغادي نجيب واحد الكاسرونه اللي غادي ندير فيها هاد الوصفه هذه. فغادي ندير القشور ديال الباربه في الكاسرونه، وغادي نضيف عليهم المكونات اللي غادي ندير في هذه الوصفه هذه، اللي حتى هما يعني غنيين بالفوائد ديالهم وغادي يفيدونا في هذه الوصفه هذه. فمن بعد ما درت قشور ديال الباربه، فهنا غادي نزيد الحامض او الليمون كيف ما كيقولوا بعض الجهات. فغادي نضيف يعني 2 قطع كافيين لهذه الوصفه هذه. كوب واحد في اليوم يعني كافي بهذه الوصفه هذه اللي غادي ندير. يعني كناخد 2 قطع ديال الحامض، كنقطعهم وكنضيفهم في الوصفه ديالي باش غادي نطبخها فوق نار، يعني باش ناخد داك المحلول اللي غادي نشربوه كل يوم في هذه الحاله هذه ديال نزلات البرد اللي كتكون عندنا. فمن بعد ما درت الحامض، فالمكون اللي غادي نزيد اللي هو الثوم. الثوم كيف ما كتعرفوه يعني مزيان لينا البرد، ومزيان لينا كيحيد لينا يعني الالتهابات، وكيحيد لينا الكحبه، كيحيد لينا بزاف ديال الحوايج. يعني لا عندك الكحه المزمنه، فالثوم يعني راه كيعالج لينا الكحه المزمنه او السعال. فغادي نضيف 2 فصوص ديال الثوم صغارين او لا فص واحد كبير، يعني كافيين لهاد الوصفه هذه. كيف ما قلت لكم هاد الوصفه هذه غادي تحضر لينا كوب واحد، فيعني اللي بغى يدير كميه اكثر فما عليه غير يضاعف المكونات اللي درت انا في هاد الوصفه هذه. فغادي نقطع الثوم قطع صغيره في هاد الوصفه، ومن بعد غادي نزيد المكون الاخير اللي هو البابونج. كيف ما كتعرفوا البابونج يعني كنشربوه، يعني ما نخافوش منه. يعني كيف ما قلت لكم خاصكم تقراو على هاد المكونات هادو اللي درت في هاد الوصفه، يعني باش تعرفوا الفوائد ديالهم. يعني راه غادي تفيدكم بزاف في هاد الوصفه هذه. فالبابونج يعني كيعالج لينا بزاف ديال الحوايج، وكنستافدوا منه ومن الفوائد ديالو. فما يمكنش لينا ما نديروش في الوصفه هذه ديال الكحه المزمنه او السعال، يعني حتى هو مزيان لينا كمشروب نشربوه في هذه الوصفه هذه. فغادي نضيف الماء في هذه الوصفه باش غادي نديرها تغلى فوق النار. فيعني كاس ديال الماء اللي غادي ندير هو اللي غادي نستافد منه، هو اللي غادي نشرب يعني من بعد ما درت هاد المكونات هادو كاملين. فكنديرها فوق النار وكنخليها تغلى على عافيه مهيله باش المكونات يطلقوا لي جميع الفوائد اللي فيها. فهنا من بعد ما غلات لي الوصفه ديالي وطلقات لي جميع الفوائد في الماء، فغادي نحيدها من فوق النار، وغادي نجيب واحد صفاي فين غادي نصفي في هاد المكونات هادو كاملين باش غادي نشرب داك المحلول اللي
كيف ما قلت لكم غادي يهنيكم من الكحه وغادي يهنيكم من السعال. فهنا من بعد ما حيدتها من فوق النار، فغادي نجيب واحد الكأس باش غادي نصفيها. فكنتسناها تبرد غير واحد شويه يعني وكنصفيها. فكنسقطر داك المحلول مزيان يعني باش نستافد منه. فمن بعد ما كنصفيها فكنضيف المكون اللي هو اساسي في هذه الوصفه هذه واللي غادي يهنينا كيف ما قلت لكم من الكحه ومن السعال الحاد. فغادي نضيف زيت البلديه. كيف ما كتعرفوا الزيت البلديه مزيانه لينا في البرد وكتعالج لينا بزاف ديال الحوايج. فكل واحد يمكن ليه يضيف القدر ديال الزيت. فانا درت 2 معالق صغارين، يمكن لكم ديروا معلقه كبيره او لا 2 معالق ديال الزيت بلديه يعني ما تخافوش منها. وحتى الناس اللي ما يقدروش يشربوه غير بالزيت البلديه يمكن لهم يضيفوا معلقه ديال العسل. فالعسل حتى هو مزيان لينا في هذه الوصفه هذه. فاللي يقدر يشربه غير بالزيت البلديه فهو مزيان. فاللي ما يقدرش يمكن له يزيد معلقه ديال العسل في هذه الوصفه هذه. فكنتمنى الفيديو يعجبكم وكنتمنى ديروا لايك الفيديو باش يوصل لاكبر عدد من الناس اللي كتعاني من السعال الحاد وما كتعاني من الكحه. فهاد الوصفه ديال اليوم غادي تهنيكم من جميع المشاكل ديال الكحه والمشاكل اللي عندنا في الصدر ديالنا اولا الكحه المزمنه اللي كتكون يعني عايشه معنا في الصدر ديالنا. فهاد الوصفه غادي ترحموا لي الوالدين عليها. كنتمنى تجربوا هاد الوصفه هذه وتستافدوا منها وديروا لايك الفيديو كيف ما قلت لكم باش يوصل لاكبر عدد من الناس وجميع الناس يستافدوا من هذا الفيديو هذا. كيف ما شفتوا هذه هي الوصفه ديال اليوم. كنتمنى يعني تستافدوا منها وكنتمنى كل شيء يتشافى بهذا الفيديو هذا اللي حطيت. وتخليوا لي كومونتيرات على الفيديو ملي تجربوه. وشكرا.